أصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هكلمكم عن علامة من علامات تراث شواطئ الإسكندرية التي كانت توجد بكل شاطئ من شواطئها منذ زمن بعيد جدا، لكنها الآن اختفت وأصبحت ذكرى. تعالوا أحكي لكم عنها وأفكركم بيها ونستعيد ذكرياتها قبل أن يطويها النسيان تماما. كان يا مكان زمان لما نروح شاطئ من شواطئ الإسكندرية كنا بنلاقي بكل شاطئ مجموعة من القوارب الصغيرة مستطيلة الشكل، مسطحة من أعلى وذو انحناء بسيط في أسفلها، مرصوصين على رمال الشاطئ بجوار بعضهم البعض، وقد وضع كل منهما على إحدى جانبيه. اختلف الإسكندرانية حول اسم القوارب دي، البعض بيسميها ديلسوار، والبعض الآخر يطلق عليها بلسوار، وآخرين يطلقون عليها بيروسوار، أما العامة من الناس يطلقون عليها بونسوار، لعلهم ده الأسهل عليهم في النطق. وقد عرف الإسكندرانية تلك القوارب منذ عشرينات القرن الماضي عن طريق الأجانب الذين عاشوا في الإسكندرية. ويتم استئجار البلسوار في الغالب من غطاس الشاطئ بنظام الساعة، فهناك من يستأجره نص ساعة وآخر يستأجره ساعة، ويقبل على استئجارها رواد الشاطئ خاصة الشباب من عشاق وهواة ركوب الأمواج والسباحة، ليبحروا به في عرض البحر في رحلة ممتعة. ومنهم من يدخل مباراة بالقارب في سباق مع القوارب الأخرى، ومنهم من يستعرض مهاراته ليحظى وينال إعجاب وتشجيع المتابعين له. تظل عيون الغطاس تلاحق مستأجري تلك القوارب حتى لا تدفعهم النشوة والمتعة للتوغل في البحر والوصول إلى الحد الذي يعجزون فيه عن السيطرة على القارب، فيلحقهم بصفاراته وإشاراته، وقد يضطر إلى ملاحقتهم ببلسوار آخر عندما يستشعر بخطر يوشك أن يقع لأحدهم. والبلسوارات تصنع من نوع معين من الأخشاب على يد نجارين متخصصين، ويتم طلاؤه غالبا باللون الأبيض، وفي بعض الأحيان نجده بألوان أخرى، وأحيانا نجده مزين ببعض الزخارف والرسومات. وللبلسوار مجداف واحد فقط وليس مجدافين كما في القوارب الأخرى، كما يختلف عنها في الشكل، فله ريشتين بكل جانب ريشة، ويتم إمساك المجداف من الوسط باليدين، حيث يتم دفع البلسوار بتبادل التجديف بالرشتين، مرة يمينا ومرة يسارا. وللبلسوار جاذبية شديدة عندما يقبل البعض على أخذ الصور التذكارية، فالبعض يفضلون ويحلو لهم التصوير بجانبه حتى وإن لم يستخدموه. أما الآن فقد اختفى البلسوار ليحل محله أشياء أخرى أكثر تقدما، لكن تبقى ذكرياته ناصعة في قلوب وعقول من عاصروه، وخاصة الإسكندرانية.